السلام عليكم ورحمة الله، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. سمحوا لي تعطلت عليكم. يلا غندير لكم التصحيح ديال ليكزام ديال 2019 2020. يعني كنت باغا ندير لكم شحال هادي، ولكن بحكم عندي لي زيكزام ويلاه البارح ساليت وغادي ندير لكم التصحيح اليوم ان شاء الله. بالنسبه لليكزام ديال الجيون ديناميك انترن، عندنا في السؤال الاول لو بروميير برينسيپ دو لا جيولوجي، يعني البروميير برينسيپ اللي كاين عندنا شنو هو؟ واش لو باسي اي لا كلي دو بريزون، ولا لو بريزون اي لا كلي دو باسي، اولا لو كاتاستروفيزم اي لا كلي دو باسي، لو كاتاستروفيزم اي لا كلي دو باسي، لو فيكسيزم اي لا كلي دو باسي. هذه شفناها في لا تيوري ديال لينيفورميتاريزم، وهذيك لا تيوري هذه كتبازي على واحد المبدا ديالها هو ان البريزون هو لا كلي دو باسي، يعني داكشي اللي كنشوفو في لاكتويل دابا ولا في الحاضر ديالنا هو المفتاح باش نفهموا داكشي اللي وقع لينا في الماضي. يعني الجواب الصحيح هنايا هو بي. بالنسبه للكيسيون الثاني، quel est d'après ce que vous avez appris sur l'histoire des sciences de la Terre géologique la théorie qui est basée sur le raisonnement scientifique. انطلاقا من هذا اللي جاوبتي عليه في الاول غتجاوب على هذا اللي كتبازينا على لي ريزونمون يعني سيونتيفيك، هي لا تيوري ديال لونيفورميتاريزم اللي هي يعني ترى كتبوا لك هنا لاكتواليزم، يعني هي كتهتم بداكشي اللي كاين في الحياه ديالنا الحاليه باش تفهم لينا داكشي اللي وقع في الماضي. يعني الجواب الصحيح هو بالنسبه للكيسيون 3، comment s'appelle le bouquin ou le livre dans lequel Alfred Wegener exposait et expliquait la théorie et les arguments de la dérivée des continents. يعني قال لك شنو هو الكتاب اللي اعتمد عليه ألفريد ويجنر باش يعطينا دوك لي زارغيمون وحتى النظريه ديالو. هذاك الكتاب سميتو لوريجين دي اوسيون اي دي كونتينو. يعني الجواب الصحيح هو سي. Quel est parmi les arguments ci-dessus celui qui fait partie des arguments paléontologie présentes par Alfred Wegener en faveur de la dérivée des continents؟ يعني شنو هما دوك لي زارغيمون اللي عطانا ألفريد ويجنر اللي هي ارغيومون باليونتولوجيك، يعني كتهتم لينا بدراسه الباليونتولوجيك، شي حاجه اللي قديمه يعني باليونتولوجيك. بالنسبه للباليونتولوجي قلنا كتهتم لينا بدراسه يعني لي فوسيل ولا المستحدثات، يعني داكشي القديم. عندنا في لي شوا واش لا ريبارتيسيون دي تيليت، واش لا ريبارتيسيون دو كربون ولا charbon, واش la complémentaire du compteur côtière, واش la répartition des grès ou la répartition du glossoptyré. المهم بالنسبه لهادو كاملين حتى وحده ماشي صحيحه. هادو كينتموا لي زارغيمون هادي بحال دابا لا ريبارتيسيون دي تيريت، هما كيكونوا في بالنسبه لا ريبارتيسيون دي تيليت كاينه في l'argumentation ديال كليماتولوجيك و سيديمونتولوجيك. بالنسبه لا ريبارتيسيون ديال شاربون حتى هي نفس الحاجه. بالنسبه لا كومبليمونتير دي كونتور كوتير او لا الباراليزم دي كوتير كاينه في الارغيومون جيوفيزيك. بالنسبه لا ريبارتيسيون دي غري حتى هي راه كاينه في السيديمونتولوجي والكليماتولوجي. يعني الجواب الصحيح هو لا ريبارتيسيون دو غلوسبتيري، يعني هي اللي صحيحه. بالنسبه للزارغيمون بالنسبه للسؤال 5 قلنا لي زارغيمون جيوفيزيك proposés par Alfred Wegener en faveur de la dérivée des continents sont basés sur. يعني l'argument géophysique شنو هما؟ واش البريزونس دي غيوت لا، واش ليزوستازي لا، واش ليسيانوغرافي لا، واش l'alignment des poinchons لا، واش لا ديسبارتيسيون دي زالتيتود انتر لي كونتينون اي لي اوسيون صحيحه. هذه نيت هي لي باراليزم دي كوتير، هذه يعني هي اللي صحيحه. بالنسبه لو ترانسفير لا شالور de la chaleur par les courants de convection ou convective se fait par واش يعني داك لو كورون دو كونفيكسيون، يعني ديك التيارات الحمل الحراري اللي قلنا كيبقاو يدوروا بحال هكا. يعني ملي كتكون هنا مثلا لا شالور طالعه كيطلعوا باش يبردوا عاوتاني الفوق وكيعاوتاني يهبطوا. يعني شنو كيحفزوا لينا هادو؟ يعني كيديروا لينا واش لا مانيتيزم، واش لو رايونمون، واش موفمون دو ماتيير، واش لو كونديكسيون ولا الروتاسيون. يعني
الجواب الصحيح هنا هو الماتير، يعني الماده هي اللي ديك الموفمون ديال الماده. بالنسبه للكيسيون 7 de point de vue géologique et plie exactement tectonique de plaques la ceinture de feu de la terre le transforme de point de vue géologique et plie exactement tectonique des plaques. La ceinture de feu se trouve autour فين كاينه هذيك la ceinture de feu كاينه في l'océan Pacifique. يعني غادي نشوف واش كاينه في لي شوا كاين واش قال لك واش كاينه في الهيمالايا لا دو l'océan Pacifique. يعني بلا ما نكمل هذوك راه l'océan Pacifique فاش كاينه ديك la ceinture de feu يعني كدور بداك l'océan Pacifique. بالنسبه question 8 le déplacement de la plaque africaine à 2,15 cm par an à peu près se fait vers يعني كيفاش كيبقى فين كيمشي لينا داك الديبلاسمون ديال لي بلاك فين كيتحركوا لينا فيغ لو نور است ياك لو نور است يعني واش هي اللي صحيحه هي اللي صحيحه حيت هي فين كاينه لو نور است بي قالوا لنا لو سيد لا ليست لا لويست لا لو سود ويست نو يعني هي اللي صحيحه. بالنسبه لي بلي غروند بروفوندور اوسيانيك بوف اتان يعني العمق الكبير في المحيط اللي نقدروا نوصلوا ليه هو اللي وصلوا ليه يعني هو 11 كيلومتر. 11 كيلومتر هي اللي صحيحه يعني ماشي 5 ماشي 6 ماشي 4 ماشي 22 يعني عقلوا عليها حيت هذا كيتحط ديما في ليكزام هي اللي صحيحه اللي هي 11 كيلومتر. بالنسبه قال لنا في الكيسيون 10 و11 que représente ou à quoi correspond chacune des figures ci-dessus يعني هاد لا فيغور هادي مع هادي. بالنسبه لهاد الستاد هادي ولا هاد الفيغور هادي كتبين لنا واحد لو ستاد قرينا لي ستاد كاملين في لا تكتونيك دي بلاك اش من ستاد كتبين لنا هادي كتبين لنا لو ستاد ديال لوسيانيزاسيون ياك يعني فاش كيتشكل لنا لوسيون يعني دي. بالنسبه لهادي هادي راه ديجا شفتوها في لا ديريفي دي كونتينون اللي هي فاش كيتجمعوا لينا دوك القارات كاملين فاش تجمعوا لينا كتسمى لا بونجي يعني هي اللي صحيحه.